إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نزيدو نستمروا شوية في ستاتيستيك. إذا درنا 3 بارتي تاع واحد الآن درنا 3 فيديو. إذا فيديو 1 فيديو 2 فيديو 3 إذا تعرفنا على لي فاريابل ستاتيستيك لا مويان لا ميديان لو مود لو بروميير كارتيل لو troisième كارتيل l'écart type l'écart absolu moyen par rapport à la moyenne. تعرفنا على بزاف الأشياء. تعرفنا على les paramètres de position en général les paramètres de dispersion. خاصني نكون عارف شنو لي بارامتر دو بوزيسيون، عارف لي بارامتر دو ديسبيرسيون، كل وحده ولاش كتصلح ومفهوم كذلك لانتربريتاسيون يعني التاويل ديال داكشي. شنو معنات لا موين اكوا سير، شنو معنات لي كارتيب اكوا سير، لا فاريونس اكوا سير. اوكي داكشي كله خاصني نكون نعرف. مازال نخلي انا هذه لا ديرنيير فيديو باش نخلي اللي غادي نخلي فيها هذا ليكزومبل. اذا هي باش نشوفوا نهضروا هذه المره نهضروا على لي دياغرام. Les diagrammes, كيفاش نبريزونطي هاد لا سيري ستاتيستيك sous forme de diagramme. نشوفوا دو تيب دو diagrammes غادي يكون هذاك الشيء تري كور. دو تيب دو diagrammes. نشوفوا اول دياغرام بالنسبه لي فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف غادي نهضروا على حيت كاليتاتيف كونتيتاتيف. كاينه كونتيتاتيف وكاينه كاليتاتيف. كاليتاتيف هو اللي هذاك اللي كيكون فيه اللون، كتكون لا فاريابل ستاتيستيك ما كيتعبرش عليه بارقام، كيتعبر عليه بصفه بكاليتي بواحد لا كاليتي، سواء بلون سواء كنت عطيتكم فصيله الدم. ناخذ واحد الجروب ديال الناس 100 بيرسون باغ اكزومبل لا بوبولاسيون 100 بيرسون ونشوف لا فاريابل ستاتيستيك هي فصيله الدم ونبلاسي ندير لا ريبارتيسيون ديال البوبولاسيون نفرقها سولون لو جروب ديال الفصيله ديال الدم. اوكي اذا مثلا كاين اللي عنده فاصله ا فاصله بي فاصله ا بلس بي موان جو سي با. اذا هنا هذه كتسمى اون كاليتي، هذا كيتسمى لا فاريابل ستاتيستيك كاليتاتيف. اوكي دابا هاد لي دياغرام اللي غادي نديروهم سبيسيالمون لاش لي فاريابل. واخا ممكن انك ديرهم الكاليتاتيف ولكن اغلبيه كنديروهم لي فاريابل كونتيتاتيف. اوكي اغلبيه. اذا نهضروا على دياغرام. اول واحد غادي نشوفوا دياغرام en bâton. Diagramme en bâton. شنو هي en bâton؟ bâton هي عصية عصا. bâton هي قضيب bâton. اوكي عصا صافي. اذا دياغرام en bâton شنو كنمشيو كنديروا؟ سهل ماشي شي حاجه كثيره. هنا كيكون عندي واحد لاكس اوريزونتال وواحد لاكس فيرتيكال. هاد لاكس اوريزونتال اش كنديرو فيه؟ كنديرو فيه لي فالور ديال اكس اي، لي فالور دو اكس اي. مثلا هنا نديرو هنا زيرو، مثلا نقدر ندير زيرو حتى هنا، سي با ماشي مشكل. نقدر ندير زيرو حتى هنا، ممكن نديرها هنا، ندير هنا زيرو، نخليها هنا يلا باش ما نخربقوش القضيه. يلا نديرو زيرو هنا، زيرو هنا واحد، هنا شنو عندي؟ دو، هنا شنو كنحط؟ في هاد البلاصه هادي كنحط لي فالور دو اكس اي، لي فالور ديال اكس اي، لي فالور اللي عندك ديال اكس اي. زيرو اذا نعطي زيرو هي هادي، 1 2. واخا ماشي ضروري ندير زيرو هنا، يقول لي شي واحد علاش درتي زيرو هنا؟ كون كانوا عندي لي فالور ما فيهمش زيرو مثلا ولا. اوكي كاين اللي غادي يقول لي لي فالور ما فيهمش زيرو، ندير هنا زيرو. ها هو زيرو، 1 2 3. نفس الغرادياسيون 4 5 6. Voilà, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ça demande les valeurs des modalités. Ok? Donc, هنا كيكونوا عندي les modalités, les valeurs de ma variable statistique. Ok? وهنا شنو كيكونوا عندي؟ كيكونوا عندي les effectifs partiels. Les effectifs partiels خاصك تفرق عليهم. مثلا ندير بحال هكا دي غرادياسيون هكا باش غادي نبقى غادي. خاصني نبقى غادي هنا في هذا لاكس هذا فيرتيكال، خاصني نرد البال. هذا لاكس هذا خاصني نبقى غادي بنفس التدريجه. راه حتى هنا نفس الشيء، حتى هنا خاصني غادي بنفس التدريجه. مثلا صفر واحد ماشي ندير هنا ثلاثه، نفس الطول ونبقى غادي بنفس خاصني نكونوا نفس العبار. واحد صفر واحد جوج ثلاثه. كل وحده الطول ديالها كيساوي واحد. جوج ناقص واحد هي واحد، ثلاثة ناقص جوج هي واحد، أربعة ناقص ثلاثة هي واحد، خمسة ناقص أربعة هي واحد. الطول ديالهم واحد. وكذلك هنا لي زيفيكتيف نشوف لي زيفيكتيف. كاينة 8 كاينة 7 كاينة 5 كاينة 10 كنشوفهم بالعينية باش ناخذ السلم اللي غادي نمشي به.
كاينه 3 هي اصغر حاجه، كاينه 10 هي اكثر حاجه. اذا مزيان 3 10 نمشي بجوج، نمشي بجوج. ندير هنا جوج، ندير هنا 4 6 8 10 12. مزيان. كون كانت عندي مثلا هاد لي زان اي فيهم 100 فيهم 150 ما عرفتش شنو الاعداد اللي هما كبار، نمشي ب 10 10 20 30 40 50 60. الا كانوا اعداد كبار نمشي ب 50 50 100 150 200 250 300. كنقسم لاكس ديالي على حسب لي زيفيكتيف اللي عندي، واش ارقام كبار واش ارقام صغار. بطبيعه الحال هنا عندي كبيره فيهم هي 10، الصغيره فيهم هي 3. اذا مشيت بجوج جوج 4 6. يلا نمشي نشوف. بالنسبه لزيرو لا موداليتي زيرو شحال 8. اذا هاي كنطلع بالباطون هاي نطلع بزيرو حتى هي حتى 8. طيب بحال شي عصيه هادي، بحال شي عصيه طلعت 8. هنا كنشوف بعينيا كنقول بان الموداليتي زيرو لا موداليتي زيرو عندها ليفيكتيف بارسيال شحال كيساوي 8. نشوفوا 1 عندها 7، انا طالع من 1 حتى 7 تقريبا 7. يعني الا كانت هذه 6 وهذه 8 غادي تكون هذه 7، اذا تكون هي هذه تقريبا هذه 7. شوف 2 موداليتي 2 شحال عندها 5 تقريبا هنا 5. إذا هي 2 حتى 5. ندير خطوط متقطعه باش كيساعدوني في الرسم. ها العصيه الخاصه بهذا موداليتي 2. 3 عندها 10 فين هي 10. فوالا. 4 موداليتي 4 عندها 6. ها هي موداليتي 5 عندها 9. 9 تقريبا 9 هي هذه. ها 9. موداليتي 6 لا ديرنيير موداليتي عندها 3. هادو صافي نمسحهم، بغيت نمسحهم. هاد الخطوط المتقطعه نخلي العصيات واقفين. هكا شنو عندي؟ هذا ستان دياغرام اون باتون. ممكن انك تاخذ واحد اللون صافي حنا سالينا. الا قال لك في لا كيسيون عطيني ترانسفورمي ولا ريبريزونتي لا سيري ستاتيستيك سو فورم دان دياغرام اون باتون، صافي راه هو هذا. صافي بغيتي تزيد تزوق بحال اللي كيديروا في الاكسل، بحال اللي كيديروا في الاكسل والوورد، ممكن انك دير بحال هكا. باش كتشوف شنو كيوقع. كتشوف مثلا واخا هذه زايده، هذه ما ديرهاش، هذه اللي درت بالصفر ما ديرهاش، حيت هو سميتو دياغرام اون باتون. خاصك تخلي غير لي باتون مرسومين فقط. صافي هذه مثلا الا كنتي انت كدير شي بروجي راسك بغيتي تبين الامور ديالك، بغيتي تبينها مزيان، هكا كتبين بان راه شكون اللي كبير وشكون اللي صغير. كتبان لك بان لا موداليتي 2 ولا لا موداليتي 6 هي اصغر. تبعوا شكون هي لي موداليتي اللي عندها ليفيكتيف كبير، ليفيكتيف بارسيال كبير، هي 3. هي اعلى نقطه طالعه نازله. انا غير قلت لكم ممكن هكا حيت في اكسل كيزوقوا بعض المرات بهذه الطريقه هذه، كيزيدوا هذا الخط هذا. نتوما باش نجاوبوا على قد السؤال وما يكونش عندي لا ريبونس ديالي اور سوجي، صافي نرسم غير لي باتون. صافي نرسموا غير لي باتون ديالي. فوالا سي سون دي باتون. اوكي اذا هذا كيتسمى دياغرام اون باتون باش نمسحوا. فوالا اذا حنا تمكنا درنا لا ريبريزونطاسيون دو لا سيري ستاتيستيك سو فورم دان دياغرام اون باتون. صافي متفقين؟ شنو كيكون عندي في لاكس هوريزونتال الافقي كيكون عندي لي موداليتي وهنا كيكون عندي لي زيفيكتيف. اذا فوالا اذا نمسحوا لنا السبورات. تعرفنا على دياغرام اون باتون. غنشوفوا هاد المره غنشوفوا دياغرام دوزيام تيب دو diagramme sectoriel, diagramme
sectoriel. Voilà, ou là qui تسمى ou diagramme circulaire. Diagramme sectoriel. شنو هي sectoriel؟ جاي من les secteurs. secteur. شنو هي secteur؟ هي قطاعات. les secteurs هما القطاعات. القطاع الاولاني، القطاع الثاني، القطاع الثالث، القطاع الرابع. القطاع ولا circulaire دائري. إذا هنا بويسكو دائري تعرفوا واقيلا كي كيكون داير، كيكون عندي واحد لاكس، واحد المحور، كنرسم قطعة كنقسمها على جوج وكنرسم واحد دائرة كيلكونك. هذا سيركولار دائرة، هذا المركز ديالها البيركار كنحطو هنا المركز ديالها، وهذا كيتسمى القطر لو ديامتر دو سيت سيركل. صافي كندير اعتبارا من هذا الشعاع مثلا هذه موداليتي زيرو عندها عندها الزاويه مثلا. غنشوف شويه عقلتو على هاد لو دياغرام ديال بحال هكا. مثلا حيد هذه صافي نحيد هذه مثلا هكا مثلا كل هذا القطاع الاولاني، هذا القطاع الثاني، هذا القطاع الثالث، هذا القطاع الرابع، هذا القطاع الخامس، هذا القطاع الخاص بالموداليتي زيرو، هذا القطاع الخاص بالموداليتي واحد، هذا القطاع الخاص بالموداليتي جوج. كل فالور عندها جزء خاص بها من الدائره. هذا سيت ان سيكتور، هذا سيت ان سيكتور. شاك سيكتور ريبريزونت اون موداليتي. كيفاش كنلقاو شكون هو لو سيكتور هنا اللي كبير؟ كيبان لي لو سيكتور 2 هو اللي كبير، تابعوا لو سيكتور 5. عقلتوا انا عطيتكم واحد النبذه كيفاش شنو معنيت هذا لو دياغرام سيكتوريال ولا سيركولار. اكيد غادي تكونوا شفتوا بحال هاد لي دياغرام. اذا كيفاش كنصاوبوا هاد لي دياغرام بحال هكا؟ هاد لي دياغرام كنمشيو كناخذوا شاك هنا. شوف معايا مزيان هنا اش كنديروا. كناخذوا هاد الفريكونس ولا ناخذوا البورسونتاج. ممكن انك تخدم بالفريكونس ولا تخدم بالبورسونتاج. اوكي، نخدموا بالبورسونتاج، دائما نخدم بالبورسونتاج. الا بغيتي تسالي مع الامر يعني يجيك الامور سهله، خدم بالبورسونتاج من الاحسن. راه كيف الفريكونس كيف البورسونتاج. حيت شنو هي البورسونتاج؟ القاعده اللي كنا كتبنا هي الفريكونس مضروبه في 100. فوالا فريكونس ضربها في 100. 0.16 ضربتها في 100 تعطيك 16.6. 0.166 ضربتها في 100 هي 16.6. كاينه غولاسيون ما بين الفريكونس والبورسونتاج. واخا كاع يكون عندك الفريكونس انت حولوا فيت في حولوا البورسونتاج. اذا فوق هذا البورسونتاج هذا مثلا نشوفوا الموداليتي زيرو. يلا موداليتي زيرو. موداليتي يعني لو نومبر دونفون كيساوي زيرو، لا فالور زيرو. شنو هي الزاويه؟ كاينه واحد الزاويه هي اللي غادي تمثلوا على الدائره. الموداليتي زيرو اش كناخذوا لو بورسونتاج، هذا البورسونتاج هذا ونضربها في 360 درجه. اذا 16.6 في المية نضربها فاش؟ نضربها في 360 درجه. حيت الدائره شحال هي الدائره؟ الزاويه ديال الدائره راه هي جوج بي، هي 360 درجه. الا كانت الزاويه مستقيميه هي 180 درجه. الا كانت زاويه مستقيميه هي 180 درجه. زاويه كامله 180 زائد 180 هي 360 درجه. هادشي علاش كتبنا كنضربو في 360 درجه. يعني هذيك 360 درجه هذيك الدائره كامله شحال هو الجزء اللي كيحقق، شحال هو الجزء اللي كيغوبريزونتي الموداليتي زيرو. شنو كنمشيو كنديرو 16.6 البورسونتاج. لو بورسونتاج مضروبه في 360 دوغري شحال كتساوي؟ اذا 16.6% مضروبه في 360 دوغري نشوفوا شحال كتساوي. يعني من ضمن هذوك 360 دوغري، هذيك الدائره 360 دوغري، شحال هي الزاويه اللي كتغوبريزونتي زيرو، موداليتي زيرو. اذا نديرو 16 16.6 مقسومه على 100 حيت 16.6% هي 16.6 مقسومه على 100 مضروبه في 360 دوغري هي 59
59.76 دوغري. دوغري درجة. دابا الزاوية من هذيك الدائرة اللي كتحقق الموداليتي زيرو هي 59.76 دوغري. دابا نشوف الموداليتي دابا الثانية. موداليتي واحد. الموداليتي واحد يعني لا فالور واحد ديال اكس اي. بور شاك موداليتي نلقى ليها الزاوية اللي كتحققها اللي كتغوبريزونتيها الدياغرام سيكتوريال ولا الدياغرام سيركولار دو جوج سميات. إذا نفس الشيء شنو البورسونتاج ديالها؟ هو 14.5 ضرب 14.5 نضربها في 360 دائما في 360 درجة. ديما كنضربو في 360 درجة نفس الشيء. إذا شنو غادي نمشيو نديرو 14.5 مقسومة على 100 وي. إذا نضربها في 360 اللي كتساوي 52.2 دوغري. اوكي. اذا دابا الموداليتي رقم واحد شحال هي الزاويه اللي كتحققها؟ هي 52.2. اذا الموداليتي شكون؟ 2 حتى هي نفس الشيء. سوا تاخذ بورسونتاج هنا 14.5%، سوا تاخذ بورسونتاج سوا تاخذ نيشان فريكونس. نيشان تاخذ لا فريكونس ضربها في 360. اوكي. اذا الا بغيتي تاخذ الزاويه نيشان سوا تاخذ بورسونتاج حيت هنا كانت 14.5%، راه هي 14.5 مقسومه على 100 و 14.5 مقسومه على 100 راه هي شكون؟ هي فينالمون راه هي الفريكونس ديالك. اذا بغيتي لونغل نكتبوها هنا حدا الدياغرام. لونغل شنو كتساوي الفريكونس مضروبه في 360. اذا هذه هي القاعده ديال الزاويه ديال شاك موداليتي. لونغل ندير حدا اي. لونغل اي بور شاك موداليتي اكس اي كتساوي الفريكونس مضروبه في 360 درجه. اوكي. كذلك نفس الشيء هنا. يلا نكملها بالفريكونس. موداليتي 2 شحال عندها؟ 0.104. إذا 0.104 مضروبه في 360. ساهل نضرب الفريكونس في 360. دائما نضرب الفريكونس في 360 باش تعرف الزاويه اللي عندي. اذا كذلك هي 0.104 مضروبه في 360 هي 37.44. وي. موداليتي 3 cette fois. الموداليتي 3 شحال هو الفريكونس ديالها؟ 0.208 ضربها في 360. إذا فوالا 0.208 ضربها في 360 هي 74.88 دوغري. توجور دوغري. موداليتي شحال عطينا الموداليتي؟ كاينه موداليتي 4 كاينه موداليتي 5 وكاينه الموداليتي 6. دائما كناخذوا الفريكونس. شنو هو الفريكونس ديال 4 هو 0.125. اذا 0.125 ضربها في 360 دوغري. وديال 5 0.1875 ضربها في 360. والاخرى اخر حاجه 0.0625 ضربها في 360. اذا فوالا نمشيو نضربوا هاد الاعداد. ديما كضرب لا فريكونس كضربها في 360. اذا 0.125 نضربها في 360 هي 45 دوغري. وي 0.1875 ضربها في 360 هي 67.5. وي 0.0625 هذه غادي تكون شي حاجه قليله نضربها في 360 تعطيني 22.5. اوكي. اللي عنده ليفيكتيف كبير
اللي عنده ليفيكتيف كبير هو اللي غادي يكون اللي عنده ليفيكتيف كبير هو اللي غادي يكون عنده لو سيكتور كبير، اللي يكون عنده الزاويه كبيره. هي شكون اللي عندها ليفيكتيف كبير؟ هي 10 3 هي الموداليتي 3. شوف الموداليتي 3 شحال هي الزاويه اللي عندها 74.88 كبيره. شوف اصغر وحده اللي عندها ليفيكتيف صغير بطبيعه الحال. شكون اللي عندها ليفيكتيف صغير؟ شكون هي الموداليتي اللي عندها ليفيكتيف صغير؟ هي الموداليتي 6. شحال هو الفيكتيف ديالها؟ بارسيال 3 قليل. 3 فامي فقط، 3 ديال لي فامي اللي عندهم 6 ديال لي زونفون 6 ديال لي زونفون 6 ديال لي زونفون 3 فامي قليل. يعني الموداليتي 6 غتكون عندها الزاويه قليله. فين هي الموداليتي 6؟ 22.5 هي اقل زاويه. اوكي اذا كيفاش كتلقى الفكره؟ هو انك كيفاش تلقى الزاويه اللي غادي تمثل في الدائره. كدير الفريكونس ضربها في 360 صافي. الفريكونس ضربها في 360 فوالا هادشي اللي كاين. ولا البورسونتاج ضربو في 360. البورسونتاج خاصك تقسم على 100. 15% هو البورسونتاج، يعني دير 15 مقسوم على 100 مضروبه في 360. زدتي عليك الحساب. ولا خذ الفريكونس، الا كان عندك متوفر الفريكونس دير الفريكونس. اذا هادو الزوايا اللي عندي دابا ممكن نرسم هذا نرسم دياغرام سيركولار. اذا هنا نحاول هنا ندير نكتب، نحاول باش نخلي ليسباس فين نرسم. دابا راه نرسم هنا، نحاول نرسم هنا. اذا اول حاجه غادي نديرها هي شنو؟ نرسم قطعه بحال هكا صافي. نرسم قطعه. انا نعطيكم الخطوات كيفاش كدير. هذه غادي تكون هي المركز ديال الدائره، والدائره غادي تدور هكا صافي. نديرو بحال هكا. خاصك تعرف بان المجموع ديال الزوايا، شحال هو المجموع ديال الزوايا؟ هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه. شحال خاصو يعطيك؟ خاصو يعطيك 360 درجه. خاصو يكمل الدائره 360 درجه. الا مشيتي حسبتي هذه، حسبتي كاع الزوايا ديال لي موداليتي كاملين، درتي مجموع وما لقيتيش كتساوي 360، اذا فين مشى طرف؟ فين مشى جزء من الدائره؟ فين مشى ان سيكتور؟ ما يمكنش. اذا خاص المجموع يكون كيساوي 360. الا ما كانش كيساوي 360 عرف بانك راك خطا في الكالكول، سواء هنا سواء خطا في الجدول، المهم عندك شي خطا. اوكي ضروري يكون المجموع كيساوي 360. خذ كالكولاتريس فيت في، دير هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه غتلقى 360 300 وشي حاجه. حتى هنا فين عند الفاصله ما محدوداش، ماشي فالور اكزاكت. المهم 360 359 فاصله شي حاجه قريبه 360. ضروري ما كاينه 360. اوكي قريبه 360. اوكي الوغ كيفاش غادي نمشيو نمثلو اول حاجه ناخذ الموداليتي زيرو. شحال عندها؟ 59.76. 59.76 قول 60 تقريبا 60 دوغري. 60 دوغري شنو تمشي دير؟ خاصك تاخذ المثلث هذا نصف دائره. خاصك تكون عندك نصف دائره تحطها هنا، تحط نصف دائره ديالك هنا. هذه هي نصف دائره ديالك، هذه هي نصف دائره ديالك. هنا كيكون الزيرو. الناس اللي ما كتعرفش تستعمل نصف دائره، انا كنرسم لك حتى نصف دائره كيفاش كتكون دايره. نصف دائره كتحط زيرو هنا وكتقلب على الزاويه 59.76 قول 60 درجه تقريبا. تكون هنا هاد الزاويه هذه. اذا خاصني نطول هكا هاد الطول قد هاد الطول قد باش ندوز الدائره. دابا هاد الزاويه دي شحال كتساوي؟ هاد الزاويه كتساوي 59.76. اذا هذه هي الموداليتي زيرو. دابا نزيد نستمر ناخذ موداليتي واحد. شحال عندها 52.2. كي غادي نحط النصف دائره ديالي 52.2 كي غادي نحطها؟ بطبيعه الحال خاصني نستمر غنحط النصف دائره هكا، نحطها هنا هكا. غادي نحط نصف دائره غنحطها عوجه. هذه هي النصف دائره ديالي بهكا حطيتها عوجه. الزيرو ديالها محطوط هنا. المسطره نصف دائره خاصك تميلها باش تعبر شحال 52.2 غتقرا 52.2 هنا تقريبا هنا. اذا كانت هذه 90 52.2 غادي تكون تقريبا هنا هذه 52.2. نطول دابا هذا ديما نفس الطول. اذا تقريبا هكا نكمل الدائره ديالي.
دابا هادي اللي رسمت هنا، هاد السيكتور اللي رسمتو دابا هو الموداليتي واحد. وحنا غاديين نزيد نقاد هادي. حنا غادي شنو نمشي ندير دابا؟ موداليتي جوج، شحال الزاويه ديالها 37.44. نعوج عاوتاني المسطره دابا غادي نحطها هاك. المسطره غادي نحطها هاك، هادي هي المسطره ديالي. شي المسطره كيعوجها حيت كنستمر، خاصني نستمر. شحال الزاويه قلنا 37.44. 37.44 تقريبا غادي تكون هنايا هادي تقريبا 37.44. اذا غادي تجي دايره بحال هكا. اذا هذه هي الموداليتي جوج. بصح دائما المسطره كنرسمها وكنمسحها. مسطره كنتخيل راسك بحال عندي مسطره. اذا هذيك الموداليتي جوج. شحال الزاويه ديالها؟ شحال هي الزاويه؟ هاد الزاويه الاولانيه هي 59. شحال هي الزاويه هادي؟ هي 52. شحال هاد الزاويه دابا اللي رسمتها؟ 37. هادي صغر من هادي وهادي صغر من هادي. نشوفوا الموداليتي 3 شحال هي؟ 74. زاويه كبيره. غنحط فين؟ نحط نصف دائره. نحطها هنا. ها النصف دائره ديالي ياك. هذيك النصف دائره اللي كنعبروا بها الزوايا خاصك تكون كتعرف تستعملها وتعرف تحطها. كيفاش تحطها هنا؟ اذا 74 فين جات 74 تقريبا؟ 74 تقريبا هنا. هذه 74. لا 74 ماشي هنا. 74 غادي تكون هذه 90. 74 تكون هنا تقريبا هنا. اذا غادي تكون دايره بحال هكا ولا اكثر. اكثر منها. دابا انا ما خدامش مسطره، فهمتي؟ ما خدامش مسطره. تقريبا هذه 74 تقريبا. المهم عندك مسطره، تاخذ مسطره بطبيعه الحال. انا وريت كيفاش تاخذ الزوايا، كيفاش تلقى الزوايا، ضرب في 360، ضرب الفريكونس في 360، وانت عندك مسطره غادي تخدم بها. اذا تكمل الدائره نفس الطول نفس الشعاع ديال الدائره. دابا هذه هي الزاويه اللي رسمت دابا حاليا. لو ماكسيموم بوسيبل. اذا هذا هو الموداليتي 3. شحال هي الزاويه ديال الموداليتي 3؟ هي 74.88. شحال باقي لنا؟ الموداليتي 4 شحال عندها؟ 45 هي النص ديال الزاويه قائمه. اذا غادي ها هي ندير المسطره كذلك. نحط المسطره نحط المسطره ونعبر هنا زاويه شحال؟ 45 درجه. 45 درجه تقريبا غادي تكون هنا تقريبا. هذه زاويه 45 درجه. هذه هي الموداليتي 4. دابا بقات لي شحال؟ 67.5. 67.5 كذلك غادي نحط المنقاله ديالتي. دائما خاص المنقاله تعرف تحطها. المنقاله ديما كتحطها على هذا اخر واحد كتحطها عليه. اخر خط كتحطها عليه. صافي المنقاله ديما كنحطوها. اذا غادي نديرو بحال هكا ونعبرو شحال؟ 67 دوغري تقريبا غادي تكون هنايا. اذا هذه الموداليتي 5 اللي عندها 67.5، واللي بقات بطبيعه الحال تكون هي اصغر وحده 22.5. اذا هي هذه الموداليتي 6. هذا الدياغرام كيتسمى دياغرام سيركولير ولا كيتسمى دياغرام سيكتوريال. علاش حيت لي سيكتور؟ هذا هو لو سيكتور الخاص بالموداليتي 0، هذا هو لو سيكتور الخاص بالموداليتي 1، هذا هو لو سيكتور الخاص بالموداليتي 4. غير بالحجم ديال غير بالمساحه ديال لو سيكتور كتعرف شكون هو اللي عنده تواجد بزاف. شكون هو اللي تواجد بزاف؟ هو الموداليتي 3 تواجدات بزاف حيت كبيره بحال شي خبزه. ندرجو حنا بحال شي خبزه قسمتيها. شكون هو الطرف الكبير هنا؟ هو 3. اذا الموداليتي 3 راه هي اللي عندها الطرف الكبير، هي اللي عندها لو سيكتور كبير، يعني هي اللي عندها ليفيكتيف، هي اللي غادي تكون متواجده بقيمه كبيره. يعني ملي كنت كنستجوب لي فامي بزاف الناس اللي قالوا لي عندها 3 زونفون بزاف. شكون هي اقل قيمه لقيتها في الاستجواب ديالي لي فامي لا بوبولاسيون ديالي؟ كنظن هي الموداليتي 6 حتى هي اصغر جزء، هي اصغر سيكتور. ممكن ترتب لي سيكتور ترتبهم بعينيك
صافي. اذا هذا كيتسمى دياغرام سيكتوريال ولا دياغرام سيركولار. وتعرفنا قبيله على دياغرام اون باتون. دو تيب دو دياغرام. اوكي، في لي زوتر اكزومبل غادي نتعرفوا على بروشان فيديو ان شاء الله نتعرفوا على دي دياغرام واحد اخرين. اوكي، ما بقالناش بزاف ولكن راه خدينا بزاف ديال المعلومات. اوكي، خدينا بزاف ديال المعلومات. اذا فوالا، اذا دو تيب دو دياغرام اللي شفنا في هذا الفيديو، سيكتوريال و سيركولار. عندنا جوج ديال السميات. الا سمعتي دياغرام سيركولار راه هو دياغرام سيكتوريال. سيركولار حيت دائري، سيكتوريال حيت زعما كاينين دي سيكتور. اوكي، دي سيكتور ممكن تلون هذا اللون تلونو بالاحمر، هذا اللون تلونو بالخضر، هذا اللون تلونو بالصفر. الا بغيتي تزوق كل لون كل سيكتور تلونو بلون ودير المفتاح ديالك هنا. دير اللون الاحمر هو الموداليتي واحد، اللون الاخضر هو الموداليتي جوج، اللون بحال اللي كتشوفوا في اكسل. فهمتي؟ لا عندك الالوان بزاف كتلون طاق طاق طاق. مثلا ما نكتبش هنا ثلاثه، غادي نلون هاد البلاصه، انا لونتها بالصفر وندير هنا حداه مربع صفر ونزوقو ونكتب حداها موداليتي 3. الموداليتي اللي عندها لا فالور 3 مثلا. شي تلون عاوتاني هادي بالاحمر وتلون هنا بالاحمر بحال كدير المفتاح، بحال شي خريطه والمفتاح ديالها. كل هادو كيبقاو غير كماليات وزواق وصافي. هادشي اللي كاين. اهم شي هو تفهم كيفاش تجبد بعدا، كيفاش ترسمو وكيفاش تجبد الزوايا اللي غادي تمثل كل موداليتي بهذه الطريقه هذه. اذا نتمنى يكون مفهوم. كثرت عليكم وطولنا عليكم. اذا بروشان فيديو ان شاء الله نتعرفوا على فاريابل ستاتيستيك كونتيتاتيف كونتينو، ماشي ديسكريت. un autre exemple continu. Donc bonne chance à refaire tout ça. Bonne chance.